وحدي، فمره صعدت توك توك. حلو. بالشورجه ويا واحد من المانيا، فانا اتريق، تغدينا بكباب سليمانيه، فقلت له خل نروح للشهداء، احنا واحد نتمشى وحدنا. بس يقولون هذا شبيهه مو هو. اي، فصعد ابو توك توك، قلت له بيش؟ قال لي 3000، اقل شوي، قال لي ما يصير. فصعد، قلت له شلون شغلك وهذا بالتوك توك؟ قال لي زين، انا لابس يعني كاجوال. بعدين يمشي مشي، قلت له شلون؟ قال لي لا يصير اخذ توك توك واشتغل وهذا. قال لي لحقتنا على رزقنا، ما شنو كذا، روح شوف ذول الشارع. قلت له من هم؟ تريد تحكي. قال لي ذول المسؤولين، النواب، ما شنو هذا. المهم وصلنا، اكو ملعب انا مسوي، فصورتي على الملعب، قال هاك باع هذا. قلت له ايش في هذا؟ قال هذا عايف الدنيا وماخذ الملعب. انا نزلت صوته 5000، قلت له 5000، وقلت له هاي 5000، كيف حكيت على هذا؟ فابو هيك كان نفس الشكل، قال لي انت هنا جابك هنا. فهواي شوف، على فكرة انا كلش افرح من اوقف سرعة على صمون. والله ابا تصير انت تتحرش. اقول اوقف سرعة على صمون.